خصنا دابا الشيما de Lewis atomique. Donc le schéma de Lewis atomique il précise la nature de la couche de valence des atomes. Donc هذه واحد الميثود اللي كتمكن ليا نتيان كونت اولا ناخذ بعين الاعتبار لا كوش دو فالونس. هانتوما تشوفوا هاد الشيما هادي كتسهل ليا بزاف ليتود ديال لا شيمي. Donc on représente simplement la couche de valence sous forme de schéma figurant les diverses cases quantiques. Donc غادي نحاول نريبريزونتي لا كوش دو فالونس بحال واحد كنحطها في واحد الشيما اللي فيها لي كاز كوانتيك كاملين ديال هاد لا كوش دو فالونس et leur occupation au nom par des électrons. Ce schéma est très utile pour prévoir ou décrire simplement certaines propriétés atomiques. Donc, ce schéma dit كتنفعني بزاف باش نوصف les propriétés atomiques. Donc هنا واحد الحاجه ما هضرناش عليها في الاول بان في لاطوم ديال الهيدروجين فاش كيكون عندي هيدروجين ان سول الكترون دونك كما كتلاحظوا هنايا pour n est égal à 1 donc هذا هو الدياغرام ديال الانرجي يعني هذا هو لاكس ديال الانرجي هذه هي الانرجي لا بلو فيبل حنا طالعين دونك الانرجي ديال 1s ديال لوربيتال 1s صغر من لوربيتال ديال 2s 2p دونك انا شنو كتلاحظوا 2s 2p مالهم ديما كتلقى الا كانت عندهم نفس n كتكون عندهم نفس الانرجي اوكي انطلاقا من هذه العلاقه هذه حيت ان هنا كديبوندي ب n سولمون اوكي هذه بالنسبه لاتوم ديال كنقولوا الا كان عنده مثلا 2s 2p هذه ان اوربيتال s هذه ان اوربيتال p دونك كنقول بانهم ils sont dégénérés علاش حيت عندهم نفس الانرجي نفس القضيه بالنسبه ل 3s 3p 3d حتى هما sont des orbitales dégénérées نفس القضيه بالنسبه ل 4 دونك هادو كيتسموا دي اوربيتال ديجينيري علاش حيت عندهم نفس الانرجي. باغ كونطخ بالنسبه لي كانت عندي واحد لاطوم فيها بزاف ديال الالكترون شنو كتلاحظوا هنا بان اس 2s و 2p كيكون بيناتهم واحد الديكاراج ديال الانرجي يعني 2s عندها الانرجي ديالها صغر من 2p نفس القضيه مي دونك شنو كتلاحظوا هنا 3s 3p هنا كتلاحظوا بان 3d مالها كبر من 4s يعني شنو هي لي ستابل فيزيكمون حيت قلنا ستابيليتي في لاتوميستيك هي لوربيتال اللي عندها لينيرجي مينيمال يعني فاش نبغي نعمر شاطو لي جوج ديال لي زيليكترون فين نحطهم دونك قلنا فاش كنبغيو نعمرو دونك كنحاول نفكركم شي شويه فاش كنبغيو نعمرو قلنا كنبداو من لينيرجي لا بلو باس مثلا هنايا كنحط جوج ديال الالكترون كندوز لهنا كنحط جوج ديال الالكترون هنايا قلنا كنحط 6 دونك 6 ديال الالكترون كنبقى طالع دونك كنبقى طالع دابا هنايا فاش نوصل لهاد باش نبداو واش نطلع ل 3 دي حيت عندها ان صغيره ولا ندوز ل 4 اس شنو كتقول لي القاعده الا كانت هنا كما كتلاحظوا الانرجي ديال 4 اس مالها صغر من الانرجي ديال 3 دي دونك كنبدا نعمر بال 4 اس الا شاطوا لي جوج ديال الالكترون ما غاديش نحطهم في 3 دي غادي نحطهم في 4 اس اوكي دونك هذه غير باش تعرفوا الفرق دونك في الاول هنا ما كيكونش عندي المشكل حيت كترتيب محترم يعني كنبقى طالع كنعمر ب 2 بال 1 كندوز ل 2 كندوز ل 3 مي هنايا كنخرق القاعده يعني كنبدا بال 4 اس عاد كندوز ل 3 دي دونك هذا هو الفرق ما بين اتوم ا بليزيور الكترون وما بين لاتوم ديال الهيدروجين اوكي دونك اكزامبل دونك ديال هاد ليكزامبل ديال لا كوش دو فالونس دونك الا كانت زيد انتغرال 13 نحاول نحطهم دابا في لي كاز كوانتيك اوكي نحاول نحطهم في لي كاز كوانتيك دونك زيد انتغرال 13 قلنا 13 هي 10 زائد 3 ال10 هو الاخر ديال النيون 3 ديال الالكترون غادي نحطهم في 3 اس 2 3 بي 1 اوكي دونك هذه يمكن لي نكتب على شكل كاز كوانتيك قلنا اس هي لا كاز كوانتيك فيها جوج ديال الالكترون و 3 بي واحد لا كاز فيها 3 واحد لوربيتال فيها 3 ديال لي كاز كوانتيك وغادي نحط فيها الكترون واحد اوكي دونك الا كانت عندك زد ايكال 23 دونك 23 هي 18 بلس 5 دونك لارغون زائد يبقاو لك 5 ديال الالكترون تحت 2 في 4 اس 2 و 1 تحطو في 3 دي كما قلنا سولون لا ريغل ديال كليشكوفسكي دونك حنا دابا مزيان في لا ريغل ديال كليشكوفسكي كنحط 3 دي كنبدا بالان اللي عندها صغيره عاد كندوز للان اللي عندها كبيره دونك 3 دي 3 4 اس 2 اوكي دونك الا بغيت نحط هذه على شكل كاز كوانتيك دونك دي قلنا فيها شحال فيها مكاز الا عقلتو فيها 5 ديال لي كاز كوانتيك والاس فيها جوج ديال لي كاز كوانتيك دونك 3 دي غادي نحط فيه 3 ديال الالكترون دونك كما كتلاحظوا ما حطيتش جوج هنايا وعاد حطيت واحد هنايا بديت بالاب بديت كنعمر بالاب حتى كنسالي الاب عاد نرجع للداون دونك هذه غتسمى هي لا ريغل دو اونج تشوفوها من بعد اوكي دونك نشوفوها دابا الميتين Donc la règle distinction entre état fondamental ou l'état excité, la règle de Hund. Donc le remplissage des sous-couches incomplètes peut parfois se faire de plusieurs manières différentes. Donc le remplissage, il y a différentes manières. Donc la règle de Hund permet de choisir entre ces divers remplissages quel est celui qui correspond à l'énergie la plus basse. Donc il m'a dit عندي كيما شفتوا هنايا
هنا راه بامكاني دونك هنا باش نوريكم شنو عندكم كونفيغوراسيون، يعني واحد الطريقه واحده اخرى باش تعمر مثلا هاد لي كاز ديال 3 دي. قلنا غير ما نخرقش لو برانسيپ ديال باولي. هاد 3 الكترون اللي شاطوا لي هنايا يمكن لي نحط واحد هنا، علاش ما حطيتش واحد هنا واحد هنا واحد هنا؟ دونك هذه كونفيغوراسيون بوسيبل. علاش ما حطيتش هنايا، جوج وهنا واحد؟ اوكي، دونك شحال عندك بزاف ديال لي كونفيغوراسيون، علاش ما حطيتيش هنايا؟ تقول علاش ما حطيتيش مثلا جوج هنايا وهنا واحد هنا جبتيه لهنا؟ دونك هادو غادي نشوفوا لا ريغل دو اون هي غادي تجاوب لي هادي. ديما كنقلبوا على لا كونفيغوراسيون اللي فيها لينيرجي مينيمال. اللي فيها لينيرجي مينيمال هي هاد لا كونفيغوراسيون، هي فاش كنحط كلشي اب. دونك هادي اللي حسبتي لينيرجي ديال هاد الالكترون في هاد 3 دي غتلقاها، نسميها هاد لا كونفيغوراسيون 1، نسميها لكم غتلقاها صغار من هادو كاملين هادو. دونك غادي نسميوها هي الفوندامونتال، وهادو غادي نسميهم دي زيتا اللي هما اكسيتي. يعني هذه هي الناتوريل، يعني الا حطيتي الالكترون غادي يتبلاصاو هكا هذوك لي كاز كوانتيك. مي الا عطيتي واحد لينيرجي او لا اكسيتيتيه، هاد الالكترون تقدر تنقزو من هنا، يعني كنقولوا اكسيتاج، يعني عطيتي واحد لينيرجي اللي خلاه باش ينقز مثلا من هنا لهنا، او باش ما تحترمش هاد القاعده هذه او هاد لا كونفيغوراسيون هذه. اوكي، دونك هذه هي لا ريغل دو اونت. اون كومونس بار ميتر l'électron كما كتشوفوا هنايا dans chaque case quantique d'une sous-couche avant de faire des paires d'électrons. يعني حتى كنعمر كل كاز بالكترون، حتى كنسالي هادو عاد كنرجع باللوري الا شاطوا لي الالكترون عاد كنبقى نعمر لي بير، يعني جوج بجوج. دونك لو نومبر d'électrons célibataires est à spin parallèle et ainsi maximal، يعني كنحاول نعمر بالسبين باراليل حتى كنسالي سبين باراليل عاد كنرجع كنعمر بالسبين اونتي باراليل، يعني اللي هابط لتحت. Il n'existera de paires d'électrons que si le nombre d'électrons présents dans la sous-couche est supérieur au nombre de cases quantiques. يعني فاش كيكون عندي لو نومبر ديليكترون كبر من لو نومبر دو كاز كوانتيك كما كتشوفوا هنايا. دونك هنا شحال عندي بكاز كوانتيك كما كتلاحظوا؟ 1 2 3 4 5. وشحال عندي من الكترون؟ عندي 3. يعني لو نومبر ديليكترون صغر من لو نومبر دو كاز كوانتيك، يعني ما غاديش ندير لي بير، يعني ما غاديش ندير جوج ديال الالكترون. اوكي، فوقاش يمكن لي ندير جوج ديال الالكترون او لي بير؟ هي الا كان لو نومبر، الا كان لو نومبر ديليكترون كبر، مثلا يكون عندك 6 ديال الالكترون. 6 ديال الالكترون يعني شنو قلنا؟ كي كندير نعمر كنبدا بواحد جوج 3 4 5، دونك خصني نرجع للورا وكنبدا من هنايا عاد كنهبط نعمر السبين دا. الا كانوا 7 غادي نزيد نعمر هذه، الا كانوا 8 غادي نزيد نعمر هذه، 9 نزيد نعمر هذه، 10 نعمر هذه. اوكي، دونك فوقاش يكون عندك لي بير هي فاش كيكون عندك لو نومبر ديليكترون. دونك فاش يكون عندك le nombre d'électrons est supérieur au nombre de cases كوانتيك. في هذه الحاله عاد كيكون عندك لي بير، يعني جوج بجوج عاد كتبقى تعمر جوج بجوج. اما الا كانوا عندك كتحاول تحط في كل كاز سبين عنده بارالي، يعني طالع للفوق. دونك هذه هي لا ريغل دو اون. غنحاولوا نشوفوها هنايا لا ريغل في هذا ليكزومبل هذا. لابيتود veut que l'on remplisse les cases d'une même sous-couche. Donc كنبداو بلي كاز دي ميم sous-couche de la gauche vers la droite. ملي كنبدا من la gauche vers la droite, on mettra donc un électron de spin vers le haut, donc هذه القاعده dans chaque case de la sous-couche avant de commencer à faire des paires d'électrons à spin antipair. يعني حتى كنعمر كلشي بالاب حتى كيعمر ليا الاخر عاد كنرجع نعمر بالداون. دونك هذه غادي نسميها ليطا فوندامونتال. الا كانوا كاملين اب غنسميها ليطا فوندامونتال بحال هذه وهذه وهذه. اوكي، وإلا لقيتي شي شكل مغاير لهاد ليطا فوندامونتال شنو غادي نسميها؟ دي زيتا اكسيتي. يعني بحال الا فورسيتي لاطوم باش دير، يعني بحال عطيتيه واحد الانرجي، عطيتيه واحد الكميشه ديال الطاقه باش حولتك هاد الالكترون قلباتو، يعني عطيتيها الطاقه باش قلباتو باش رجع هكا، اولا باش جا لهنا كيما هنايا. مي الحاله العاديه اللي هي ليطا فوندامونتال هي باش كيكونوا طالعين الفوق. شنو قلت لكم هاد لا كونفيغوراسيون مالها باش كتكاركتيريزا؟ هي اللي عندها الانرجي الصغيره بارابور لهادو. يعني الالكترون كما قلت لكم ديما كيمشي مع السهله، كيمشي اللي عنده الكونفيغوراسيون اللي عندها الانرجي الصغيره. دونك هذه هي هذه. دونك الالكترون يبقى يتفاكا. كان عندك 3 ديال الالكترون، هذه هي ليطا فوندامونتال، يعني هذه هي العاديه. الا لقيتي شي حاجه في شكل غادي تسمى دي زيتا اكسيتي. نفس القضيه هنا بالنسبه للدي. الا كنت سوكوش دي، دونك الا كان عندك 4 الكترون تحطهم هكا، هذه هي ليطا فوندامونتال. لقيتيهم هكا يعني راهم دي زيتا اكسيتي، يعني انت اللي فورسيتيها باش دير هكا. اوكي، دونك هذه هي لا ريغل دو ووند. دونك نتلاقاو في فيديو جاي نشوفوا الشيما دو لويس سامبل.